السلام عليكم، مرحبًا. اليوم إن شاء الله هنعمل مع بعض طبق مميز جدًا بيتقدم دايمًا في الكافيهات، وطبعًا بيكون سعر القطعة غالي جدًا، وهو cheese cake من نوع خاص، وهو اسمه cheese cake سان سيباستيان أو الكعكة المحروقة. وطبعًا زي ما حضرتك شايفة بتبقى هي دي حجم القطعة اللي بتتقدم في الكافيهات، وبيتقدم عليها صوص الشوكولاتة أو بيتقدم عليها أي صوص أنتِ بتحبيه، كراميل، بيستاشيو، أي صوص أنتِ بتحبيه. من مميزات الكعكة دي إن هي لازم تكون محروقة من برّه، متماسكة من الحواف، ومن جوّه كريمية زي ما حضرتك شايفة كده، وده سر نجاحها. هنبتدي طبعًا أهم حاجة إن يبقى معانا صينية نقدر إن إحنا نفتحها، أو ممكن تكون مش مفتوحة بس يعني يُحبذ إنها تكون من اللي بتتفتح. أي صينية للتشيز، طبعًا هابطّنها بورق الزبدة ده ضروري، وتقدري تعملي ورق الزبدة يبقى بشكل عشوائي عشان تطلع من برّه الشكل العشوائي. طبعًا حجم الصينية بتاعنا ده 25 سنتي، وتقدري تعملي نُص الكمية بس هتستخدمي صينية يعني 18 سنتي. أنا هانزّل دلوقتي معايا جبنة كريمية، أي نوع جبنة كريمية أنتِ بتفضّليه، بس أهم حاجة يكون في نسبة الملح ضعيفة جدًا. طبعًا أنا مستخدمة كمية مضاعفة لإن أهل بيتي بيحبوها جدًا، فأنا باعملها باستمرار. أنا هانزل عليها دلوقتي ب300 جرام من السكر، برضه لو استخدمنا كمية أقل هنحط 150 جرام بس، يعني نُص المقادير بتاعتنا تقدري إن أنتِ تقسّميها، تقدري تضاعفيها، يعني سهلة معانا جدًا. طبعًا أنا حاولت إن أنا أقلِّب طبعًا الجبنة مع السكر عشان ما يتطيّرش، ده سكر حبيبات عادي، وهاقلِّب الجبنة وهاخلطها شوية بحيث إن هي تبقى الملمس بتاعها كريمي وما فيهاش أي تكتُّلات. وزي ما حضرتِك شايفة كده الخليط بقى كريمي وناعم جدًا، ده هيساعدني في خلط كل المكونات اللي هتيجي بعد كده. أنا معايا 6 بيضات، طبعًا هتقولي لي: "يا ليلى أنتِ بتستخدمي بيض كتير وده غالي ومش عارفة إيه." والله يا جماعة هي الوصفة كده وما ينفعش إن أنا أتنازل عن البيض. تقدري حضرتِك تعملي نُص الكمية، هتستخدمي فيها بس 3 بيضات. طبعًا أنا هانزّل البيض بيضة، مش هانزّل الكمية كلها مرة واحدة، لإن أنا عايزة أضمن إن ما يبقاش في زلال ولا تخريزة خالص من البيض، لإن أنا لو ما خلطتش البيض كويس هاضطر إن أنا أصفّي الخليط بعد ما أخلّصه. أنا كده بادمج بيضة، بيضة بحيث إنها تتداخل مع السكر الجبنة بتاعتي لغاية ما انتهي من الخليط كلّه أو المكونات. وزي ما حضرتِك شايفة أنا باكسرها في طبق خارجي عشان أبقى حريصة إن ما فيش واحدة فيهم تكون فاسدة. زي ما حضرتِك شايفة الخليط بقى ناعم وبقى جميل. هابتدي دلوقتي إن أنا أضيف عليه معلقة ونُص من الفانيلا سائلة. ممكن حضرتِك تضيفي باكيتين من الفانيلا اللي هي بتبقى في بواكي وفيها سُكّر، ممكن تضيفيهم. وكمان ممكن تضيفي يعني ربع معلقة صغيرة من الفانيلا الخام، لإن لو زوّدت في كمية الفانيلا الخام هيسبب لي مرارة. أنا معايا دلوقتي 600 جرام من الكريمة الفريش، هانزّل 3/4 الكمية في الخليط، وهاسيب الربع الأخير هانزّل فيه 50 جرام من النشا، هاحاول إن أنا أقلّبها الأول كده عشان تبقى سهلة معايا في الخلط، وهابتدي دلوقتي أدمجها مع باقي الخليط. يبقى إحنا دلوقتي حطينا البيض والسكر والجبنة، وحطينا كمان الكريمة والنشا. هابتدي أنزل بنُص ليمونة زي ما حضرتِك شايفة كده الليمون الكبير الأصفر ده، وكمان نُص البشر بتاع الليمون، يعني نُص الليمونة باخد البشر بتاعها. مذاق رائع جدًا وتيست عالي أوي. كده إحنا انتهينا من خلط مكوناتنا. أظن ما فيش أسهل من كده cheese ممكن تعمليه في حياتِك. غير إن هو cheese مشهور جدًا، وده بيكلّفنا كتير جدًا لمّا بنقعد في المطاعم وناكله. هنبتدي دلوقتي ننزّله في الصينية المتبطنة بتاعتنا، وإحنا قُلنا إن الصينية دي مقاس 25، من 25 ل
ل26 سنتي، لكن صينيتي دي 25 سنتي. هاجيب دلوقتي عصا الشيش طاووق وهاحاول إن أنا أعمل حركات دائرية أخرّج الهوا اللي موجود، وكمان إن هو يضمن إن السطح بتاعي يبقى مستوي. هابتدي أدخل آخُدها معايا وأدخّلها الفرن على درجة حرارة 190 لمدة 40 دقيقة، ده الstandard بتاعها. لازم تخرج معايا الوسط بتاعها بيتهز زي ما حضرتِك شايفة، أكنّها مَيّة بتترج معايا. ده من سر نجاح ال الكيكة المحروقة بتاعتنا. أنا معايا ربع كوباية من الشوكولاتة، أي نوع شوكولاتة أنتِ بتفضّليه، شوكولاتة شيبسي بالحليب. هابتدي إن أنا أودّيها الميكروويف إنها تسيح معايا، وهابتدي أنزل عليها بمعلقة صغيرة من الزيت النباتي. ده هيساعد الشوكولاتة بتاعتي إنها ما عادتش تربط وما عادتش تمسك وتبقى شِبه سائلة، زي ما حضرتِك شايفة كده. أنا مش عايزاها خفيفة أوي ولا عايزاها تبقى تقيلة عشان تنزل بانسيابية. شايفة حضرتِك بتنزل من المعلقة إزاي، هو ده الشكل اللي أنا عايزاه والملمس اللي أنا عايزاه. هاركنها على جنب وهابتدي أجيب الcheese بتاعي. طبعًا أنا هاسيب الcheese يبرد تمامًا، وبعد كده هادخّله التلاجة ليلة كاملة بالليل، يعني هابيّتها في التلاجة. أنا عايزة حضرتِك تشوفي الحواف بتاعة الcheese بتاعتنا لونها إيه، وعايزة تشوفي حضرتِك الوسط بتاع الcheese بتاعنا عامل إزاي، ما فيهوش هبطان. أنا أقدر إن أنا أستغنى عن النشا بدقيق، بس ده ما بيجيبش نتيجة ممتازة، بيخلّي الوسط عندي هبطان والطروف بتاعة الكيك بتاعتي عالية. طبعًا أنا هاجيب سكينة تكون نضيفة، وكمان أسخّنها قبل أمّا أقطع بيها الcheese عشان ما تسيبليش علامات على السطح. عايزة حضرتِك تشوفي المنظر بتاع القطعة مش هبطانة من طروفها، الحافة زي حافة القطعة زي النهاية بتاعتها. القطعة من الداخل كريمية وناعمة جدًا، جدًا. وطبعًا زي ما حضرتِك شايفة طبق بسيط خالص، شخبطت عليه بالشوكولاتة عشان يدّي منظر جمالي. وهابتدي دلوقتي أجيب الشوكولات اللي إحنا دوّبناها وأحطها في بولة صغيرة، وهاضيفها للطبق بتاعي عشان لمّا أحب أقدّمها للضيف أو أقدّمها لولادي يقدروا إن هم يستخدموها بسلاسة. وطبعًا ده اللي بيتقدّم لنا في المطاعم وبنقول واو إيه الجمال ده، وطبعًا بيبقى غالي جدًا. لكن أنا النهارده عملت الكيكة المحروقة أو سان سبستيان، عملته بتكلفة من البيت طبعًا تعتبر ربع التكلفة اللي أنا ممكن أجيبها من المطعم. ولو هي غالية عليكِ أوي مش لازم تعمليها كل يوم، يعني لو مرّة في الشهر أو مرّتين كل شهر، لو الجبنة بتاعتِك مش متوفرة. يا ريت يكون طبقنا النهارده عجبكم، ويا ريت ما تنسونيش من الدعاء ليّا ولأمي الغالية بالرحمة والمغفرة. أسيبكم في رعاية الله، مع السلامة.